ايه؟ اصل انت بتقول ايه؟ اولا انت بتقول ده طبيعي. والله انا بقول 1 2 3 4 5 في 100 ب 500 جنيه. هتاخدي 500 جنيه لو قدرنا نعمل كوبي بيست. ده قلب لكل الناس اللي بتتفرج عليا دلوقتي. طيب افتكروا بصي ليا. بقى، شايفه القلب ده؟ اه طبعا انت بتنضفي طول عمرك في البيت ببلاش. ايوه انت اللي هتنضف. لو انت قدرت تشيلي القلب ده هديكي 1 2 3 4 5 500 جنيه دول لو قدرت تشيلي القلب ده. بس اكيد الموضوع مش سهل قوي كده. استني شايفه الكيس ده؟ اه احنا عايزين ننقل القلب ده على الكيس ده في النص هنا كده بنفس الشكل بالظبط، ونبقى كاننا نضفنا الترابيزه نهائي. وهتتمسح خالص؟ عايزين ننقله على الكيس ده من غير ما نبهدل الترابيزه بالكاتشب. ايه ده ازاي؟ فكري بقى. ايه ده؟ 1 2 3 لا 4. الموضوع على ده فكره جديد. حل اللغز ده هيساعد ناس كتير قوي في